هاي الصورة حقيقية 1,000,000%، لأنه هن غرضهم إنه ما يصفى ولا سنة على وجه الأرض. بس هذا الشيء يعني صعب كتير عليكم وعلى أشكالكم، لأنه السني باقي ويتمدد بإذن واحد أحد. طول ما في إنسان عم يصلي ويصوم ويكون عبادته قوية لرب العالمين، فحيكون أكيد 100% رح نتم نحن كسنة موجودين. النتن بده المسيح الدجال يطلع، طبعا هي معروفة، وبدهم يمشوا خريطتهم اللي هن عم يمشوا عليها هلا، بس ما حتزبط بإذن الله تعالى. إيران، أنا عم أقول إيران، ما عم أقول الشيعة العرب، لا أنتم ما لكم علاقة. إيران يعني إيران، إيران بدهم يطلع المهدي السرداب. أنا ما فهمت شو يعني المهدي السرداب، أنا بعرف يعني سرداب بما معناه إنه ممر تحت الأرض أو شيء، المهم هذا هو. بس مهدي السرداب ما فهمته هي. وهن إن شاء الله خسرانين إذا كنا نحن إيد وحدة بإذن واحد أحد. وأهم شيء بدنا نقول الله ينصر الخليج بجاه حبيب محمد. طبعا بالنهاية قد ما كان في بيناتنا مشاكل، قد ما كان في قصص، أكيد هن سنة، حطوها براسكم. الخليج، مصر، أي بلد تاني. تحياتي لكم. هاي الملخص النهائي. فأنتوا شدوا على إيد بعضكم مشان ما نفقد بعضنا.